نحن نسعى لأن نتجنب الألم أكثر من سعينا لإيجاد السعادة. يخطئ القلب لحظة فيدفع ثمنها العقل سنين. الحياة مستمرة سواء ضحكت أم بكيت، فلا تحمل نفسك هموما لن تستفيد منها. مؤلم ذلك الشعور عندما تحاول إقناع نفسك بأنك بخير رغم علمك بأنك في أسوأ حالتك. ابتسم، فسبحان من جعل الابتسام في ديننا عبادة وعليها نؤجر. نصمت لكي نخفي حديثنا فتأتي الدموع وتقول كل شيء. اللحظات الجميلة لا تنسى حتى وإن كانت قصيرة. كل الناس تخطئ، لكن القليل من يتعلم من أخطائه، وهؤلاء هم الحكماء. أنا لا أهوى الحب الذي يدفع للخلف، فالحب إن لم يدفع للأمام يكون كارثة. الحب الحقيقي هو المقدرة على أن ترى شيئا في شخص لا يراه أحد سواك. الحياة أقصر من أن نقضيها في تسجيل الأخطاء التي ارتكبها غيرنا في حقنا. صديق الروح هو من تفتقده وإن كان الجميع حولك. لا تربط سعادتك بشخص أو بشيء، فالأشخاص راحلون والأشياء لا تدوم. قد تفقد قلبك يوما، لكن يجب أن تتمسك بالأمل. كن قنوعا إذا امتلكت شيئا جميلا، لا تتركه وتبحث عن الأجمل فستخسر الاثنين. قد تنسى من شاركك السعادة، لكنك لن تنسى أبدا من شاركك الشدة. الحب هو تلك الرغبة في إيجاد النصف الآخر المفقود من أنفسنا. العلم في الغربة وطن، والجهل في الوطن غربة. أكبر عدو للإسلام جاهل يكفر الناس، لو سكت من لا يعرف لقل الخلاف. من تأنى نال ما تمنى. علم ابنك أن يقبلك على رأسك لا على يدك، حتى يتعلم الشموخ والعزة بدلا من أن يتعلم الإنحناء والإذلال. ما من رجل تكبر أو تجبر إلا لذلة وجدها في نفسه. فساد القضاء يفضي إلى نهاية الدولة. البحث عن الحقيقة أشرف المهن، والمعرفة هي عبادة للخالق. يا نفس، يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك هرعي. وإذا تأخر مطلب فربما في ذاك التأخير كل المطمع. واستأنس بالمنع والرعي حقه، إن الرضا وصف المنيب الألمع، إن العطاء إمداده متنوع. يا حسنه ذاك العطى المتنوع، وردوا على نهر الحياة وكلهم شربوا، وكم في الركب من متضلع. حاش الكريم يردهم عطشا وقد وردوا، وأصل الجود من ذا المنبع. يا رب لي ظن جميل وافر قدمته أمشي به يسامع. كل الذين يرجون فضلك أمطروا، حاشاك أن يبقى هشيما مربعي.